السلام عليكم صحاباتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحاح ومهنين. وقت ما طلع عليك اختي العزيزة هذا la vidéo، ان شاء الله يلقاك كلك طاقة وايجابية ونشاط وحيوية. la vidéo تاعنا اليوم راح يكون الجزء الثالث من التوزيعات والافكار والتدابير اللي درتهم في عرس ولا طهارة وليدي ياسين، ربي يحفظه لي ويطولوا في عمره ويفرحكم بوليداتكم ان شاء الله. درت لكم هذا la vidéo الجزء الثالث تستفادوا من افكار اللي تقدروا تديروهم comme توزيعات في افراحكم ومناسباتكم. يا ليدين présente دايما حاضره معايا. كومونديت هاد les cadres تاع اية الكرسي. انا كنت حابة ندير صورة ياسين، mais الاخت mais ما باليش كيفاش دار البرنامج وحبيت نديرها آية الكرسي. الحمد لله اللي إن شاء الله تكون صدقة علينا وعلى وليداتنا يا رب العالمين، وعلى كل واحد يحب لنا الخير. هذا ما كان. كومونديت هاد les cadres، لحقوني من طرف من عند la page، دوك دقيقة نشوفها ونعاود نولي لكم. من عند la page نوسة، هكا جاية في الطرف، دير توصيل 69 ولايه. كيما راكو تبعثهم هكا في l'emballage bien emballé، ما تخافوش عليهم. انا ما نكذبش عليكم، ال livreur اللي لحقهم لي شتو شدهم شغل شاد شكارات على الحليب يخض ولا تاع البن يروب فيها، هو اللي وساهم لي. وبعثت لي تاني معاهم هاد الورق اللي مكتوبين فيهم آية الكرسي مامبريمين وكلش. على بها قلت لها يكثر خيرك يعطيك الصحة، parce que انا كنت حندير اي صورة ياسين، finalement كي بعثت لي آية الكرسي خير وخير، يكثر خيرها وبارك الله فيها. قلت لكم راني كنت قادرة تاني نكومونديهم واجدين، mais انا نحب نبريكولي ونحب، انا كي كنت صغيرة نحب هذو الصوالح تاع اللي يتخدموا، كنت نحب نخدم من الورد، la peinture، نكتب هكذا في القضيفه هذيك. ماما وراكي؟ قولي لهم، اكتبي لي commentaire ماما. كنت نحب هذو الصوالح، alors كومونديتهم وحبيت نخدم هادو الصوالح من يديا بيديا. انا كومونديت هاد les cadres وهاد les feuilles تاع اللي مكتوبين فيهم ايه الكرسي، قطعتهم كيما راكم تشوفوا. هي طبعتهم لي واجدين، يكثر خيرها وفي ميزان حسناتها وحسناتنا، وان شاء الله حسناتكم، ان شاء الله تكونوا فرحتوا بالبنات المعارض كما نقولوا المعروضين، فرحوا بهذه التوزيعات تاع ايه الكرسي لصدقه مقبولة ان شاء الله علينا. مع الاول درت لهم هكا هاد les motifs تاع طربوش، ومن بعد قلت لا لا، بين مؤيد ومعارض، قال لك لا لا ما ديري لهمش هذيك الاخرى، ديري لهم التول. وكنت شريت مقبل التول وشريت même هي كنت سقسيتها، قلت لها اختي à peu près شحال تاكل لي 100 وحده هكا تاع التول؟ قالت لي 2 مترات، 2.5 مترات يديروهم لك كامل. كما كنت تشوفوا ال pistolet اللي كانت كسروه لي الجيران، من هذا لهذا نسلفو حتى قعدت هكاك ندبولو، ما عليناش. درت بيدي بالشمعه هكا نذوب وندير نجبد بالوحده. كنت تشوفوا l'emballage كيفاش بعثتهم لي، وفي الاخر مع كملتهم كامل. كنت راح نخليهم هكا ومن بعد قلت لا لا ندير لهم تول هذاك. شوفوا تحبوا تخلوهم هكا نتوما، شوفوا ال thème اللي حبيتوه ديروه، تاع الطربوش، تاع التخرج، تاع عرس، fiançailles، اي مناسبة عندك. ال thème يتباع عند هذوك اللي يبيعوا دوزان الكاطو. واحد زوج ثلاثة، قررت اني نبدل لهم ال thème وندير التول، نربطهم بالتول ساهلين، رفديها هكا وغلفيها، دخليها لداخل وغلفيها. واحد زوج ثلاثة، هاولي كيفاش جاو في الاخر. Les petits nœuds هذوك اللي قلت لكم كومونديتهم عند هذيك علب وديكورات، علب الافراح وديكورات هكا عفساني، بعثتها لكم في الفيديو اللي فات، طاقيتها لكم. الحاصل قلت لكم اسمها la page تاعها. درت لها هكا، درت التول ودرت ال petits nœuds هكا، وتحبوا ديروا les motifs، تحبوا ما ديروهمش. ايا البنات قولوا لي شابين ولا لا؟ لا، صنعت بكل حب وانا فرحانه. كاين بزاف اللي قالوا لي خد شريهم جيبيهم واجدين، لا لا نكومونديهم لك. لا لا يا اختي، راني حابة نخدم بيديا، انا نموت على هذو الصوالح نخدمهم. خدمت بغرضي، كملتهم، مش راكم تشوفوا كيفاش جاو. وهما هكا يتباعوا normalement قالت لي 10,000 الوحدة، هكا واجدين تخدمهم 10,000. انا اقتصدت يعني هكا، ماشي question تاع دراهم ولا كنت حاب، كنت قادرة نكومونديهم، mais خدمتهم انايا هكا. نولوا لزي ار اكسبريس، البيرو ثاني اللي تعاملت معاه بزاف هاد الخطره. كومونديت من عند normalement يا ديزاغو يا ديزاينو، ما شفيتش على la page تاعهم مليح، راهي دايرة حاله في الفيسبوك. يبيعوا كلش، ماشي غير هادو les feuilles تاع شرفتونا، الحروف، les motifs، les boîtes تاع الكاطو، يبيعوا كل حاجه. كل حاجة خلصتها بدراهمي، ماشي publicité ولا، برك juste برك باش البنات هكا ولا النساء اللي يحبوا يديروا هاد الصوالح يعرفوا les pages اللي يروحوا اليهم. دي زاينو ولا دي عفسه هكا. اندرسون ثاني البيرو خدمت معاه بزاف، هاكو تشوفوا كل خطره نبارطاجي معاكم عفسه منين جبتها. كنت هنا والله ما على بالي واش راح نخرج، mais كومونديت بزاف صوالح ونقصوا علينا هاد les bureaux، هادو الصوالح نقصوا علينا، يجيبوا لك من داك حتى الباب الدار. علاش نكوموندي من les bureaux؟ من داك تكون عندي طريق تسمى نهبط هكا نجيبهم في طريقي ونجي. هنايا كنت وريت لكم هذاك التول اللي شريته مع الحاشية و les attaches و les papiers torchons، شريت qualité شابه باش ندير بيهم les papiers torchons اللي سربيتهم مع الاتاي. انا درت عشاء هاد les petits nœuds، الفراشات الصغيرات انا خدمتهم. انا درت لاتاي ودرت عشاء هكا، c'est pour ça خدمت، حبيت نخدم هاد les papiers. شوفوا يجو ساهلين، وديت الفكرة من البنترست وثاني من تيك توك، كنت نشوف هكا les vidéos، طلعي يا ام سيرين وهبطي وديري وشوفي. عزاز عليا الضياف دياولي، c'est pour ça درت لهم الحاجة المليحه، الحاجة اللي بالطبع. وكان حبيت liquider، mais انايا في مناسباتي، افراحي، que ce soit ضيافه، مهيبه، عرس، ان شاء الله يا ربي نعيشوا هاد الاخرين، mais الضيف تاعي كي دقدق في numéro 17 في بومرداس في ال bâtiment تاعي يعرف بلي راح يكون معزز مكرم، يدي الماكله، يدي الحلوة ليه ولماليه، يدي معاه ويروح مقلش ومفشش. كي يجي عندي ما كاش كلمة لا لا. اللي جيتو خلو commentaire، ديتي الحلوة ليك، لولادك، لراجلك، بصحتكم. اللي دقدق في بابي مرحب به في اي وقت. alors بديت نخدم هذه، مع الاول ما فهمت لهمش كيفاش يتفتحوا، ما عنديش فارتين، خوتكم نهار كامل وهي تاكل فيهم. درت هما غير اللي عنده طفارتين ترفديها هكا ترفد، وانا مع الاول قاعدة نضارب معاها منا منا منا، مع الاخر بانت لي سهله. كي خدمت واحد 10 ولا 15 من بعد باش بدات تبان لي سهله. حكمت طويت ال papier torchon هذوك مستطيلات، ومن بعد خدمت petit nœud هكا، فراشه صغيره، وراكم تشوفوا بالشمعه نذوب، درت pistolet وندير نلصق هذيك البابيون هكا في ال côté، وخرجت كيما راكم تشوفوا. خياتي صحاباتي، شوفي اختيتي العزيزه، تعلمي تخدمي في دارك، ما تقوليش ما عنديش الوقت واني مزروبه وراني، خدميهم à l'avance. انا خدمتهم هذوما واحد الشهر من قبل، فهمتوني؟ ما يصرى لهم والو، juste غطيهم، ديري l'emballage تاعك مليح، غطيهم ولا باس عليك. خدمي خدمي بيديك ونقصي المصروف على روحك، surtout كي تكون، شوفوا البنات كامل هكا يتشهاو ويحبوا يديروا صوالح شابين، تقول لك ما كاش، خدميهم à l'avance، لمي، ديري شحيحه، ما على باليش انايا، وربي الرزاق ان شاء الله. هام لي كيفاش جاو، شرفتونا وصح شرفتوني، ومرحبا بكم في كل وقت. وكما قلت لكم في المناسبات تاوعي تقلشي وزيدي تقلشي يا مدام اللي معروضة عندي. عاملي كيفاش جاو في الاخر. انا كنت خدمت quantité صغيره، بعد كملت الباقيين، juste برك درتهم مع لاتاي. voilà، حنا العائلة اللي ماشي العائله، انا الشخصية او انا الانسانة اللي ما نحب نكوموندي والو، نكوموندي غير الضروري وانا نبدا نلصق. وهذوما les papiers، les boîtes تاع الكاطو اللي جاوني من عند لا غوزا دي فات من قسنطينه، من جسر قسنطينه، هايلين، غير شفتهم تقول شي carte postale. هام ليك من جسر قسنطينه، ولاية قسنطينه. la page تاعو اسمها لا غوزا دي فات، يبيع كلش بالطبع و les prix raisonnables. بارك الله فيك خويا، الصدق والمصداقيه. اليوم كومونديت صباح لحقوني. هام ليك نفتحهم معاكم وتشوفوا. بالك تقولوا لي علاش ما كومونديتيش ال thème تاع الختانه، ما حبيتش زعما هكا كلش. شفت هذو، ما نكذبش عليكم، شفت تاع الختانه وشفت mais. شفت هذو، واش رايكم البنات؟ ما نعرف، كل واحد وال goût تاعو، كل واحد كيفاش يحب، ça dépend. mais انا هذو غير شفتهم قلت هذو هما. la boîte تاع الكاطو بزاف شابه، ما نعرف، شوفوا نتوما، كل واحد chacun son goût كيما قالها. شتاش وحده جبت في الغوج وجبت هكا quantité صغيرة كيما كاش، قال لي نمدهم لك هكا في ال rose، قلت له y a pas de souci، ابعث، ماشي مشكل. هكا البنات درتهم، عجبوني، ان شاء الله يعجبوكم. خلوا لي في les commentaires واش رايكم في الطاقة الايجابية اللي راني نعطيها لكم برعاية قناة شانو هما ام سيرين. سلام.